Casting 3 saisons ما كاش لعب، بصح casting راح ما كاش، قال بالك دار سنوات مسرح ولعب. ما كاش. Petits rôles، casting justement. هذاك النهار واش درت، واش قلت، وكيفاش حتى فت في ال casting؟ والله غير سمعت بلي كاين casting ورحت، خرجت فرحان، قبلوني. هذا ما كان شغل سهلة مهله، شغل سمعت به رحت. قالوا لي 4 saisons ولا 3 saisons، ما على باليش انا. L'essentiel قلت لك كي نلعب saison واحدة راني مليح. خرجت من ثم وانا ال moral طالع، شغل على بالي بلي حيقبلوني، شغل كانت عندي confiance روحي، كانت عندي confiance روحي والحمد لله. مليحه. تما هكذا انت عبر الحكاية ديالك نقولوا بزاف شباب اليوم حابين يحققوا الحلم ديالهم ولا حابين يجربوا تجارب جديده، suffit برك عندهم ثقة في نفسهم وبالك جوز. Voilà voilà، هي لازمك تروح برك ثايق في روحك. ما يعطيك. Parce que اذا ما ثقتش في روحك انت، واحد ما راح يثق فيك ولا واحد ما راح يشوف.